خلنا نسوي طبعة ايدي عملاق. ها فريش. لله الحمد تم الدخول لأراضي المملكة. المرور كان سريع جدا ما شاء الله يعطيهم العافية السعوديين. تشوفك رحالة على طول اطلع خالص، الطيب معروف من وجهه. مثل ما تشوفون هني شغال الجارمن انريتش راح يحفظ لي خط سير الرحلة بالكامل ان شاء الله، وايضا معطي ابو علي لينك، ومعطي خالد برحمة لينك، ومعطي الشباب كلهم رابط فيه كلمة سرية يدخلون علي يعرفون ويني انا باي مكان، ويقدرون يكلموني من اي مكان وانا باي مكان. فتخيلوا على الاقمار الصناعية. هذا الجارمن انريتش من سيزن ديزرت، وجاهزين للانطلاق. طبعا انضم لنا الحين في الخطوط الجوية الكويتية. اهلا وسهلا. هلا الحبيب. هلا بيك. هذول الشباب يمنا. طبعا الحين وصلنا الى ام الجماجم، ودخلنا بعد منطقة مشاش عوض. والله الصراحة اجواء حلوة وطريق حلو ما شاء الله، ارض يعني تستمتع وانت تشوفها، الوان حلوة الصراحة. اخر المطاف في جراب توصل الى البيوت العربية هذه. اوه طال المسجد بعد شلون. اقول لك النزله. الشباب ما قلنا لهم يعملون. توقفنا حق فش التواير. طبعا ابو احمد يستخدم الطريقه الاعتياديه، حط احصمه ولا شيء اسرع لك. ابو احمد صار له نص ساعه. طبعا هذه الاداه مالت اي ار بي، مجرد انك تفرها كذي اللي بالنص، بعدين هذا تفر الولف، تطلع الولف تسحبه، طق هذه لقدام. هذه اي سريع سريع. قربنا لل 20 شلون يوصل لقريب ال 15 20. طقها شوف، بس تطقها تشوف القياس. التواير انا كنت حاطهم بالخط 40. ليش حاطهم 40؟ على اساس اقلل الرجفه واساعد السياره، على اساس يقل الضغط على الماكينه، يقل الضغط على الجير، تقدر تمشي بسلاسه على الطرق. ولكن لما تدخل بر ال40 خطر اول شيء على التواير انها تنشق اسرع من الصخر، وايضا ما راح تقدر تمشي بالرمل الناعم، راح يصير ثقيل وياك الموتر، راح يثقل على الصينيه، راح يثقل على الجير، فيفضل انك تفش. انا فشيت هني 20 كافي. تحت ال20 اذا انت مغرز يعني تبي تطلع، ولكن 20 كافي. 25 في ناس تفش كافي. انا سيارتي فيها حموله بعد علشان كذي 20. ولو تشوف التاير شلون نزل تحس فيه تاثير كبير. شوف هني السكويا هذا مال ابو احمد فشيناه. شوف التاير شلون فرش شويه. لو تشوف رقعتها الحين شلون صارت، شوف طالع الحفه يمين، طالع هناك، بينما التاير هذا اللي ما جاسوه تشوف ما فيه رقعه طالعه. الاشتوار الحجريه فيها نقشه هني زياده على اساس لين تفش شوف تصير هذه النقشه تدوس على الارض وتساعدك بالمسير في الكثبان في الامور هذه كلها. عدل ما شاء الله. كان في ماي طين. يو شباب طبعا ماشيين على الجارمن، حاط لنا الوجهه، باقي لنا 4 كيلو على المكان اللي انا محدده.
مسوي زوم، مكان عجبني، حسيت في نفس صعدة تغطي الهواء، وبنشوف. اقعد طمرة. يا سلام. الساعة الحين كم؟ 1 درجة حرارة 15. الله اكبر الله اكبر. صقعة. طبعا مو هذا المكان، بس بعد باقي لنا تقريبا 4 كيلو نلف كذي نوصل مكاننا هناك. طبعا المكان ما له اسم يعني، لا تسألني. في جبل يمه، سويت زوم بالبرنامج مال التوبوغرافيا. في برنامج مال القارمن نفسه، في جبل اسمه جبل السادة. جبل السادة ما ادري عاد هل هو جبل عملاق ولا جبل صغير، ما ادري. هذا الربع. طبعا هني عندنا ابو الياس، سعد سبزالي، وابو احمد، وراشد سبزالي. حلو والله. ها ايش رايكم بالمكان؟ ايش رايكم بالبراد؟ بس صقعه. تدري ايش راح يصير فيك بالليل بخيمتك هذه اللي كذي؟ كاني انا خيمتي. ليش؟ عن الصقعه يعني؟ حق الذيابه؟ لا عشان اراقب لكم من فوق انا الدرب. لا ماكو شيء. تم اختيار الموقع هذا. ليش؟ هواء، صاير هواء، تشوف شلون؟ بس احنا خذينا ارض منخفضه شوي. وقفت لي هو صح؟ ولكن مثل ما تعرف لازم تاخذ ارض منخفضه نسبيا وليس منخفضه جدا. هناك مجرى سيل، هذا كله مجرى سيل لو يكون في سيل قوي. هني تشوف الارض مو طاقها السيل، طاقها الصوب. هني في مجرى للماي بعيد عنا ان شاء الله. الهواء قوي صاير شوي، يسكر نفس كل مره. لا ما يسكر لهني. عادل عندك انت القطمل تواير؟ لا ما عندي. ما عندك. طبعا ابو الياس معروف عنه، اول واحد يحط خيمته بالتاريخ. احسنت. عادل. هذه قعدتنا ضبطناها. هذا الموتر يعني، هذا ذاري تواير من تأليفي مثل ما قلت لكم. الحلو فيه انه ينصك يصير هالكبر فما ياخذ مكان. هذا قاعده بسيطه. هذا الخشب مثل ما تشوفون، يمكن وايد ناس يتوقعون ان يعني ما يعرفون، يعني يمكن ما يكشتون ولا ما يروحون اماكن بعيده، يتوقعون ان الناس تروح تقص من الشير. ايش حق تقص من الشير؟ كاهو محذف كل مكان. هذا جذع كامل يكفينا يمكن 3 ايام، وهذا جذع ثاني طايح هناك. خل اراويكم اياه. شوف ولكن ايضا قذارة الانسان واصله. شوف هذا الجذع ايش كبر. فما تحتاج تقص شير اصلا. لما تقص شير، الشير راح يكون رطب، ما راح يشتعل بالشكل الصحيح. فالناس يقول لك لا تقطع، لا تحتطب، تقص الشير. من يقص شير؟ ما ادري، كان في ناس بعد تقص الشير. هذا نوعه ما ادري شلون صاير. يا اخوان ضروري جدا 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 ان نشارك في تدمير وتحطيم تجارة الأخشاب، الأرطة والأخشاب البرية. ضروري جدا أنك أنت تشارك في تحطيم هذه التجارة. لا تشتري منهم، اشتري الأوروبي أرخص بوايد. الأوروبي تشيس ب30 ريال، تشيس ب30 ريال ولا تشيس ب40 ريال. الأرطة خيشة ما تي 10 كيلو سعرها ب90 وش حقه. الأوروبي وايد أحسن وريحته أحلى بعد. فلا تشارك في تدمير البيئة. كثر ما تشتري أنت منهم كثر ما هم راح يروحون يقطعون، وكله مخالف يعني.
شاينا وقهوتنا والشغل جاهز ان شاء الله. خنطق. لا هوا ولا هذا. اي انت ماخذ عازل هني. ولا زبان. شوف خيمة ابو احمد شلون حاطها بالهواء. بس ترى يعشي لا عشي الهواء الحين. شوف ما شاء الله طال الغيم بالكاميرا مو صج. ياهو. لا ما يحتاج طال الصورة. لا تبي خيمة عندي خيمة. ولك عندي خيمتين فوق. عندي المبيت الشتوية بعد. هني من اعلى جبل السادة. طبعا هذا الاسم طلعته من الجوجل ايرث او من برنامج خرائط الجارمن في بالعربي، وكاتبين على هالنقطة بالتحديد جبل السادة. شوف اطلع على الشعيب هذا. وهذا مكاننا ما شاء الله. من الأنشطة البرية طبعا كالعادة. الأنشطة البرية يا سلام. عطنا حركة. انا يا ابو احمد انشطتنا غير. يا سلام. اكل. عدل. وهني شنو الأنشطة مالتكم؟ أنشطة ما شاء الله. احنا نيبار بس هذا انشطتنا. ايوه احسن واحد الحين بوفك هذا. لا البطاط هذاك الطبيعي. طبعا شعيب معروف عامة في تكون الحياة الفطرية. راح تلقى فيه حيوانات، راح تلقى فيه ذيابة، راح تلقى فيه أنواع مختلفة من الحياة الفطرية والحياة البرية. ولكن قاعد أشوف في رعيان، يمكن تقريبا في 5 كيلو تقريبا المسافة هني في رعيان، وهناك مسافة تقريبا كيلوين في رعيان أيضا. فنتمنى أن نشوف شيء طبيعي. شوف هني المكان. ابتعدنا عن سياراتنا حوالي 2 كيلو. نستكشف المنطقة. شوفوا يا الحبيب شنو هذا؟ عندك خبرة بالموضوع ولا ما عندك خبرة؟ ها؟ عندك خبرة يا الحبيب ولا ما عندك خبرة؟ هلا بك. شوفوا هني الجحورة، يعني شكرا واحد منهم رايح. السحب هني انكسر. طقه اقعد فرش. قول لي بعد. شوفوا شلون ناثر على المنطقة هني. ها ابو الياس ودي اراويك شيء بس اخاف ما تنام بالليل. عادي تنام؟ تعال شوف عيل. ها خلنا نسوي طبعة ايدي عملاق. ها فريش. شوفه فريش. شوفه شلون مكسره. في صغار وكبار. اي هو يروى. شوف يراوى وذيب كبير. ممكن كلاب ترى يعني. لا هذا مو كلاب. ممكن ما كلب. ما تعرف فرق، لان الكلب الخكري اللي بالبر عادة يصير عود. يصير عود مخلط، ما تدري طبعا تريله تختلف يعني. هناك شفت انا. هناك انا ليش نزلت هناك؟ اي هناك شفت شو اسمه صاعدين.
شفت الدوسة. بس شوف هني وايد ناس مارين ترى. اي شوف بس وايد ناس مارين هني شوف. بس هذا مو أنت. قديم، مو تو انا مر. انت هني؟ اي تو يعني، بس الباقي كله قديم. هذا ناس ولا بعارين؟ ترى ممكن هو الحين قاعد يشوفنا. ها ممكن من داخل جهر ولا شيء. شوف ترى الذئاب منتشرة عادي، شيء طبيعي. بس ترى الحيوانات يحترمون ترى الحيوانات يحترمون الطبيعة يعني. يعني انت حدد منطقتك. شلون تحدد منطقتك؟ عزك الله تبول دار مدار المكان. بولة ريال فيها تستوستيرون. شوف ليش. عرفت؟ بول الريال فيه تستوستيرون، تفتر دار مدار مخيمك تبول يعني. مو دائرة كاملة، بس نقط يعني، مرة هني مرة هناك مرة هني. فتتوزع الريحة. مو ريحة عزك الله بول، لا، ريحة التستوستيرون، هذه المادة اللي الحيوان يشمها، يدري هني في ريال وماخذ المنطقة هذه، ماخذ مكانه، لا نقرب صوبه. وبعدين منطقة مو مقطوعة فيها رعيان وفيها كذي، فإذا هو جوعان تقول ما راح يجي حق إنسان ترى ياكله، يروح حق خروف، يروح وايد أسهل يعني. ويتفادون الناس هم عامة، إلا إذا أنت مثلا كاشت هني بشعيب مكان وايد قريب من مكانه وهو رادي يبي يدش عند عياله ومو قادر، عرفت؟ خايف منك هني. يحاول يسوي شيء ينحشك يعني. ترى الوساخة اللي نشوفها بالمكان نادرة قليلة، ولكن شوف على سبيل المثال هذه كرة هناك، كرة قدم طايحة مشقوقة، هذه ما راح تحلل ترى، ولا بعد 90 70 100 سنة ولا راح تحلل يعني. تخيل هالمكان يكون قريب راح تلقى وسخ بعد وايد أكثر من كذي، بس هذا المكان بعيد فالوسخ نادر. ولكن هذا اللبن على سبيل المثال، هذا متى هذا قاطعني بعد المسير. وصلنا إلى هذا الدحل أو المغارة اللي تشوفونها. شوف ترى قبل كان الرحالة كانوا يقعدون في الكهوف هذه، اللي يرحل من منطقة إلى منطقة بعيدة يقعد بالكهوف هذه، يحتمي فيها عن عوامل الجو والهواء والبرد، وأيضا يحتمي فيها من الحيوانات المفترسة. يحط نار عند الباب هني وبس ما حد يدش عليه يعني، ما ولا شيء يدش عليه. بتشوف المكان شلون صاير. شوف في جيفة هناك مقرمة. شوف المكان مفتوح لفوق. يا الله في جيفة داخل. اي والله عظامة. اي عظامة. شوف كاهلة برا. شوف عدل هايكينج. المكان ناقصه شيء واحد بس. شنو؟ فقع. اي والله ناقصه فقع. وين فقع؟ الارض صخر هني ونفود. شوف هذه الصخور السوداء هذه ممكن تكون شيء من اثنين، يا صهارة طايحة هني من انفجار بركاني، او انها نيزك متكسر وطايح. شوف اللمعة اللي فيه بسبب الحرارة العالية اللي تصير وهو نازل. فشون نتأكد انه نيزك ولا لا؟ نشيك على مغناطيسيته شوي. والله صوتهم حلو. اللون وايد شوي. شوف الهواء حاكها. مو الهواء، هي قاطسة مثل يروح لونها، تعطيها لمعة يروح. هذا كله يروح. مو فيها معدن. يا الله. طبعا بعدنا الحين تجي
تجميع من الصخور والحجارة الجميلة. الممر تقول ممر هايكنج يعني ترى ها؟ تشوفه ماشي طبيعي. ايه ايه لازم كذي شلون تسلق دير بالك. يا الله بسم الله. شوف المكان الصجي اللي قاعدين فيه. هذا المكان الصجي اخوي. هذه السدرة البرية الله يسلمكم. شوفوا في هالكنار البري. هذا الكنار البري طعيدي تقول له الكهف. شنو هذا؟ كنار؟ كنار بري لا تاكل يا معود. لو زين كان البعير كذا. الآن فقرة الشواء. مرة رحنا بيضة الشجر على الحطب على اللهب. خليها تعد. إيه. يا الله. جدا جدا. وش خلطة صراحة. العافية يا ربع. الله يعافيك. يجيك. Thanks your hand. من حاليا الساعة 9 بس عقب السفر الشباب دايخين. صوت شوي راح بعد. فعندنا الزوالي عادة نصفطهم صفطة واحدة كذي ونحط عليهم اشياء ثقيلة على اساس لا تطير على النار. وهذه النار نسكر عليها بالذاري. هذا ذاري النار نسكر عليه. النار موجودة داخل فحم مغطينا شوي برمل. وهني الزل كله مجفوس والكراسي مقلوبة على اساس لا تندي مكان القعدة لان الندى عادة يصير فوق الاشياء فكلها مقلوبة على اساس لا تندي. والشباب راحوا خيامهم وانا ان شاء الله هني الطابق الثاني. الطابق الثاني معروف. تصبحون على خير. بسم الله. الطابق الثاني هنا. يا الله. هذا الطابق الثاني. تصبحون على خير. امس ذبحنا الهواء. كانت سرعة الهواء يمكن وصلت 30 فما يعتبر هواء قوي ولكن يعني مزعج بالخيام خصوصا خيمة السقف كانت وايد تقرقع فاضطريت اني اسكرها او بالاصح خليتها سكرتها الصبح ونزلت خيمة المبيت شتوية. خيمة المبيت شتوية ما تطلع صوت نهائيا بالليل. يعني خيمة السقف كان فيها تغلب ان انت تشعر في امان وانت فوق نايم ولكن ازعاج الهواء خلانا نستخدم المبيت الشتوية كانت ممتازة. بالعافية. حاليا فقرة الريوق. هذا شغلنا هني. ردينا ضبطنا الشغل. إعادة إحياء المكان. إن شاء الله الريوق راح يكون حمص باللحمة وكبدة مع دبس رمان. طلب حبيب. هلا. صار الريوق جاهز. يا الله بسم الله. عبارة عن كبدة بدبس رمان وحمص باللحمة. إهداء حق أبو علي. خليك قاعد أبو علي خليك ها. خليك يا أبو علي. خليك. شنو؟ حياك. ماكو ذبان ماكو شيء. حاليا الساعة
10 و40 دقيقة. أجواء جميلة، يعني تشوف الجو، يعني في شباب لابسين نص كم، في شباب لابسين كم طويل، يعني ما تحس انك حران ولا انك بردان. رياضة بعد، لازم الواحد يتحرك شوي. هذه الأنشطة المعتادة. لازم، لأن أبو أحمد في ديسك فلازم يسوي رياضة كل يوم. طبعا الهواء جنوبي، شوفوا المكان اللي احنا قاعدين فيه، هني الشمال، فقاعدين بهالجهة هذه. ليش؟ على أساس الهواء نسكر من هالجهة ومن هالجهة. بعدين عندنا مرتفعات هني، شوف شلون صعدتها الحين زاد الهواء. طبعا من الأمور المستخدمة في هذه الرحلة اللي هو الجارمن انريتش، جهاز جدا ممتاز. شنو فادنا فيه؟ فادنا أول شيء بالخريطة. طبعا أنا منزل على الخرائط، ومثل ما تشوفون في موجود هني خط المسير كله اللي مشيناه، كله خط المسير. وأيضا أنا مضبط عليه مساري، فمن قبل يعني تبطل الكمبيوتر البرنامج ماله، ضبطت عليه المسار اللي راح أمشي. طبعا مسوي زوم وعارف مكان الدبايات، مكان الطرق الترابية إلى الموقع هذا، مضبط الخط. وأنا ماشي بالبر قاعد أشوف الخط اللي أنا ماشي عليه، فهذه نقطة جدا ممتازة. ثاني شيء مسوي رابط من الجهاز هذا ودازه حق الشباب، طبعا عن طريق الأقمار الصناعية هم راح يعرفون مكاني بالتحديد. إضافة على هذا أقدر أرسل رسائل. أمس بالليل قاعد أسولف ويا أبو علي وأرسل له رسائل، يرسل لي رسائل نصية، شلون الجو عندكم؟ الحمد لله. ودز له موقعنا ويدز له موقع. واليوم إن شاء الله أيضا خالد برحمة راح يجينا وراح يتبع الخط نفسه اللي مشينا عليه، طبعا عن طريق الرابط اللي أنا معطيه. راح يشوف الخط بالتحديد اللي ماشيين عليه وين بالتحديد الآن. وأيضا يقدر ياخذ الأحداثي ويجينا ويمشي على نفس الخط اللي احنا مشينا عليه، فراح يسهل عليك جدا. سعره جدا ممتاز، 100 دينار تقريبا، موجود عند سيزن ديزرتس. الاشتراك على اساس يشتغل وياك الجهاز $24 بالسنة، والشهر اللي تبي تشغله فيه يكلف $60 تقريبا. غير الميزات الاخرى، زر SOS هذا اللي تشوفونه، هذا لو افتحه هني في زر بالداخل، بس تضغط الزر بالداخل هذا شركة ايريديوم نفسها راح تعرف ان انت في حالة طوارئ، والشركة نفسهم راح يكلمون الطوارئ القريبة من المنطقة اللي انت فيها بأي مكان بالعالم، ويبلغونهم ان في شخص موجود بالنقطة الفلانية بالموقع الفلاني بالتحديد يحتاج مساعدة. 4 هاي يبي تصوير يا جماعه، قاعد يصور. هاي اللوجو. حاضرين. جواب يفتح على القهوه القبليه؟ لا بالدركة جديد. لا سلو موشن يحطها، ماكو صوت. لا قاعد اقول زايده على القهوه القبليه. يحط له شعر هذا مال القهوه. قهوه ما بيها هيل، ما تقند بهيل مثل العجوز الخبيث اللي نسمها. الله يا السلام عليك. هذه ترى صغيرة يبينا حق النار. رهيب ها. بس يرجع ورا. خلي فوق النار. ايوه. يا سلام اشتركت. الهايك البري. راح نطلع هايك شوية ان شاء الله. يعني حوالي تقريبا 10 كيلو. و3 ساعات. لو 10 كيلو بعمان كان الحين يمكن 10 ساعات. بس هنا ليش الارض ممتدة ومبسطة راح يصير اسرع الوقت، مسيرة اسرع. هذا الربع. شوف من الامور العجيبة في هذا المكان، هذا الصخر شوفه لامع، شوف شلون يلمع، سبحان الله على حطته. ومو يعني
ما تحصله بانتشار كبير او ما يكونون قراب يم بعض، يعني بين 3 متر تحصل وحده. في الطبيعة راح تشوف امور عديدة ما لها اي تفسير، ممكن يفسرونها لك العلماء. الحين اكيد انتم متابعيني، وراح يكون في واحد عالم جيولوجي او باحث او شخص مر عليه المعلومة وعارف هذا الصخر شنو. هذه فايدة القناة، هذا فايدة التجمع الالكتروني اللي انا اسميه، او المنبر الالكتروني. دائما في ناس تصحح المعلومة، دائما في ناس تعطي المعلومة. علشان كذي اصور مرات وايد اشياء اجهل عنها، ولكن صحح لي المعلومة انتم. جزاكم الله خير. صار لنا الحين ساعة قاعد نبتعد عن المخيم. طبعا المكان مقطوع يمكن طول القعدة، الحين صار لنا يومين مرت علينا سيارة واحدة، فالمكان مقطوع يعني لا تحاتي. واساسا احنا المكان اللي قاعدين فيه عادة احنا وين نقعد؟ ما نقعد بممر السيارات، مستحيل ما تلقى قعدتنا هني. دائما نقعد بمكان صاد عن ممر السيارات، والعالم عملاق يعني العالم كبير. لا تتخيل ان في واحد قاعد داش هني قاطع 200 كيلو قاعد يدش بين الشعبان يدور احد صافط، ولا القصص الخيالية عن الذيابة ولا هذا اللي مصور الذيابة يعضضون المساند مطارح وحاط مدبلج اصوات ذيابة وتعوي اشياء خيالية تقرونها. واغلب ترى الصور اللي تشوفونها هجوم ذياب على شاب بالبر، والصور هذه اللي تشوفونها ترى في برنامج اسمه ايمج سيرش. دش على الاب ستور وطلع برنامج اسمه ايمج سيرش، ابحث بالصورة هذه نفسها تلقى واحد قالب شاحنة، واحد طايح من سيكل، لو مكسيكي ماخذين صورته على بنا يشبهنا، وكتب لك هجوم ذئاب على. يعني ما ادري ليش في ناس هوايتها الكذب، يعني هوايتها الكذب، يعني ما ادري يعني كم واحد راح يشوف هالشيء هذا؟ كم سيئة راح تاخذ؟ كم ذنب على رقبتك؟ فغلط. البيئة ترى بريئة منكم، والبر بريء منكم، والله بريء من كل الخرافات اللي قاعد تسوونها وتقولونها عن البر. ما كل شيء واحد يأذيك بالبر. الذبان، شوفوا الذبان. الربع بنص الشعيب ما شاء الله. شوف الأرض شلون صايرة، شيء جميل وهدوء فتاك، والهواء طاح والجو غيم. مطلع توني الأرصاد عندي من جهاز الجارمن انريتش. تسوي ريكوست تطلب أرصاد على حسب الموقع اللي انت فيه، وعطاني ان الهواء راح يطيح وانه غيم وما في مطر والامور هذه كلها. طبعا هذا الحين شابك بلوتوث بالانريتش الجارمن. هذه حالة الطقس اليوم 4 الحين حوالي ساعة. الهواء راح ينزل سرعته وما في غيم، ما في مطر بس في غيم. طبعا الذبان شوف متعلق على كل مكان، على الجنطة علي. فالحين آخر نقطة وأبعد نقطة، صار لنا تقريبا ما أدري مش كثر مشينا، اللي هي شجرة العشر. شفناها من بعيد وقلنا خلينا نروح نشوفها. يمكن أقرب مكان جميل بالسعودية من الكويت اللي هو أم عشر، منطقة نفود، وفيها نبات العشر عشان كذي صار اسمها أم عشر. نفس هذا النبات، ولكن ما شاء الله شوف الشجرة ايش كبرها، شوف ايش كبرها الشجرة. على فكرة يا الربع ترى هذه الشجرة يطلع فيها نبات شكله نفس المانجا. شوف هذا شلون ميبس شوي، يطلع فيها نبات نفس المانجا بالضبط. ومع الأسف في شباب مصورين هذا المانجا أحسن شيء حق الجسم ومفيد كله كلام فاضي. ترى جدا مضر ويسوي ديهايدريشن، يعني ينشف جسمك إذا أكلته. النبات مال نبتة العشر، الورق فيه أمور علاجية، بس النبات الفاكهة مالتها ما تأكل. شوف الفاكهة شلون ميبسة فوق، لأنه مو موسمها، تطلع بالصيف
الفاكهة. شوف ايش كبرها ما شاء الله. شنو؟ الحشرة الركبة الثانية. شوف جرادة. شوف جرادة راكبة ثانية. شلون ايش كبرها شكلها غريب. عجيب سبحان الله. خلوا الطبيعة كما هي. الغصن شلون صاير. هذه ماكرو يبي لها ها. في بعد شيء؟ هذه ماكرو. شوف شوفك توخر. نطت جرادة. مو جرادة. جرادة؟ نفس سوير الليل. لا جرادة شوف. نبتها نفس سوير الليل. تعال ليش رايح هناك تعال. فيها وايد جرادة هني متعلق ها؟ واحدة فوق الثانية. هذا مو راكبتها، هذه مثل بيبيها. اي بنتها. تشيلها حلوة بيبيها. جرادة ترى. سبحان الله. شفتها شلون؟ طير دزها شوي. جناحها قصير ما ادري ما اعتقد تطير. جناحها صاير قصير. شوف بعد هني. هني ظاهر تجمع مالهم. احنا موقعنا هناك. طلعنا كذي تقريبا 5-7 كيلو والحين رادين بهذا الاتجاه. يمكن 4 كيلو على ما نوصل. مستخدمين برنامج او جهاز الجارمن. معطينا ومسيبين اتجاه المخيم. ايضا مسيب اتجاه المخيم بالساعة. يعني لو الجهاز يطفي عندي جهاز المخيم بالساعة. وعندنا ايفونات شباب دائما كذي لا تعتمد على جهاز واحد. لما تمشي بالصحراء ضروري تحط لك نقطة دلالة. نقطة دلالة يعني شنو؟ يعني تلة مرتفعة بعيدة أبعد نقطة تقدر أنت تشوفها على طول المسير وتتجه لها. ضروري جدا هالشيء. وخطأ انك ما تحط لك نقطة دلالة فقط تعرف انك انت متجه هنا وتمشي. وجسم الانسان مع دوران الكرة الارضية مع دوران مع الدم اللي بجسمك مع راسك يعني حركة الدوخة. عرفت شلون لما الانسان يحس الدنيا قاعد تدور فيه؟ فدائما انت راح تتجه لليسار. دائما راح تتجه لليسار. وهذه القصص اللي نسمعها. واحد ترك سيارته ومشى. طبعا اذا كانت منطقة مفتوحة صحراء مشى بعد 4 أيام او بعد 3 أيام يوصل الى سيارته اذا كانت منطقة وايد كبيرة. بالغابات خلال يوم راح تلقى نفسك راجع الى نقطتك نقطة البداية. فضروري جدا انك تحط لك نقاط دلالة وتتجه عليها. او اذا عندك جهاز قاعد تستخدمه جارمن للملاحة او اي شيء كل 10 دقائق تبطل جهاز تتأكد انك قاعد تمشي على المسار الصحيح. لله الحمد تم الوصول. هذه النقطة وايد فادتني اللي فوق الجبل كان تشوفونها ما ادري اذا واضحة عندكم. وهذه سياراتنا ما شاء الله. يعني قطعنا المسافة افترينا حوالين هذه التلال كلها حوالين هذاك. شوف الشير اللي هناك ذاك الشعيب اللي انا منه. لفينا هذه المنطقة كلها. لله الحمد تم الوصول الى المخيم. والحين راح نبدي في مراسم اعداد وجبة الغد عشاء. غد عشاء الغد عشاء الغد. يا سلام يا سلام. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحين الطبخة الكبسائية مكبوس اللحم. عكسي هذا ضغط عكسي ما شاء الله. هذا الجدر اللي ما يلسع يعني غسيل سهل. جرقة من الصينية عيونها. بسم الله. اوبا يا سلام. شوف الجدر حكوك نظيف نظيف. جدر حطه شي غذاء شوية. ايوه بين خلاص كلين نظيف. لا تعال حك ولا مك. وايد مسوي. اوكي وايد صار ها. السنة زين بعد. زين. هذا هو هلا بالحبيب. قعد. هلا
عدل. ويلكم ويلكم. قاعد افزر للحين ادوركم. هلا بالحبيب. السلامة. الله يسلمك. شلونكم؟ مبارك. طول العمر. داشه بالبر ها؟ اي والله. جاي من بريده. زاير بالكويت زي بريده هذا. لبس بريده اللي قص علينا فيه مره. ايوه بالضبط. نور المكان نور. هلا راشد مره قاعد لنا. هلا يا اخوي لازم مع السلامة. ايوه كذي كنا لابسين نفسه. راح بريده. والله؟ الناس شورتات. شلونك؟ طيب طيب. طول عمرك. داشه. اي والله. لا الحين ابدل شويه. شلون الشغل خلصت؟ عطنا شرح. طبعا خالد ركب شغل اي محل. هذا طبعا من رحال. رحال. رحال بريده. لا تقول كل شيء ترى بنروح موقع جديد. لا بشيل بس الحين. طبعا هذا بطل هذه طاوله. زين. ايه شغل تبارك الله ما شاء الله. هذا حق الهواء وهذا حق الماي. هذا عشان المغسله. في مغسله في ماي تارس انت؟ لا الحين ما ترسته والله ما مداني. وهذا حق الثلاجه طبعا. هذا حق الثلاجه. ما راح يترسل. حلو. طول قاعد يترسل الماي. لا والله ما ترسته ما مداني. وهذا الدرج الثاني في فصالات كيفك عاد تحطها هني تحطها هناك على كيفك. حلو حلو ان مسكرين هني الحواف. اي مسكرينه ماكو شيء. وهذا انا قاعد اشوف شيلها هذه. يسكون حواف. شوف هذه تشيلها وتحطها على كيفك. وهذا الاخير هذا اكبر واحد ما شاء الله. وهذه ها حاطين لك فصالات شوفوا شغل مرتب. شوف ايش حاطيني رمانه. حلو والله. محمد ما شاء الله. قصاته وكذي. اي لا شيء مرتب تبارك الرحمن. الله يعطيهم العافيه ما قصروا. الباقي الوطني. ايوه هذه حق الصابون هني والامور كذي. وتانكي ماي يصير هني ورا الكشن. كم لتر؟ 110 تبارك الرحمن يعني ممتاز. وهني حق مطور الهواء على قولتهم. بطاريه اضافيه ما بطاريه اضافيه؟ بطاريه اضافيه قدام سياره. هني هذا الوينج. شوفه حق البمب. اي موصل هني بس توصل الواير سيده هناك. او تخلي لك سويتش. انا حفر له هني بس سكره بالزوليه عشان احط السويتش اون اوف هني. امور سعر وايد ممتازه. السعر طلع علي بالضبط تقريبا 300 دينار كويتي. طريقه مع التانك الماي 110. ها؟ حلو. اي الطريقه دزيت لهم واتساب وجاوبوني وموعدي 55 يوم على ما خلص. دقوا علي وجيت. انا موعدي راس السنه. سياره وعندنا قياسات. وهذا رحال. والتركيب ايش كذا؟ بريده التركيب يعطيك لازم يبي لك تقريبا 4-5 ساعات اذا مو فهمت شنو اقصد؟ كلامك صح تستغل. شيء حلو يعني. هذه حلو ما شاء الله. انا عجبني طريقه ان هني ما حط مغسله كالمعتاد. الناس عاده يحطون مغسله ومكان حق تشوله في داري وما ادري ايش. ما يحتاج يعني اساسا. انت ما ادري انا فكره اني اطبخ بالسياره نفسها يعني احط اغراضي. ريحه تلزق اي الدش داخل الريحه كلها. شوف ها والمغسله سالفه مغسله ما له داعي. هذا كافي. شوفه حلو يصير بس تركب. حطه كذي هذا واصل بالتانك ال 110. تقدر تحط انت بينهم شو اسمه اوتوماتيك. هذه المغسله هذه بس دقه بس. حلو هذا مكان السويتشات هني فاضي. بس حلو كذي انك خليته دراج وطاوله. احلى دراج. وهني تحميل اغراض. الحين نسوي لهم ريوق. ندق الريوق وننطلق. انطلاق. يلا يا مطبوخ. بابا سيارة كبيرة واسعة. انا والله خالد هو اللي ضبطني. هذول ولا واحد مسك الكاميرا. مو طريق سفر. ولا حد درى عني. هذه شو اسمها يا ابو ناصر؟ هذه زرزرتو. نبيضة موزاريتا. زرزرتو. شلتي توست؟ ما ادري توست امس انت شلته وين وديته؟ ما شلته. ما ادري والله عيل. خافلين من السياره ذاك. يا سلام.
حطبها الحطب شوية سحب كنا مال الليل. حاضرين. طيبين. حاليا قاطعين كروس من موقعنا الى فيضة الرحبة تقريبا 12 كيلو. هذا الربع ورا. طبعا رحنا حق فيضة الرحبة وطلع الغبرة الجو غبر مو بشكل شوية يعني بشكل وايد كبير مثل ما تشوفون. الحين وين متجهين؟ الحين بنطلع على الخط وبنتجه حق ام سدير وان شاء الله يكون الجو هناك افضل لان مو نفود وايد هسه هني وعلى الله.